إذا مات خيك بهالكم يوم بكون أنا السبب. هالكلب. بعرف رح تتضايقي لأنه خيك، بس ما عم بيرد علي، ما عم بيرد، رح يجنني والله لشيماء. مش دورك بالجلي؟ إلي مجليتي؟ يلا خليكن هيك تصطفلوا. شفتي؟ هول الشباب اللي بتحبهم البنات، خيك مثلا. انه هو ما في حل وسط؟ يا حياة روتين وملل، يا حياة شقة وتعتير.